نكملوا la série d'exercices في le cours d'association des conducteurs ohmiques. بقى لنا l'exercice 3. في هذا l'exercice عندي هذا le montage اللي فيه 4 résistances, يعني 4 conducteurs ohmiques de résistance R1, R2, R3 et R4. عطاوني هاد les valeurs ديال هاد les résistances وعطاوني la tension entre A et B. إذن هاد la tension لا بغيت نمثلو entre A et B. إذن قلنا باش نمثلو la tension UAB دائما هاد لا فليش كتمشي جهة هاد النقطة الأولى. إذن هذه هي UAB اللي عطاونا فيها 12 فولت. 1. Calculer la résistance équivalente aux deux résistances R2 et R3. يعني غادي نحسبوا هاد لا ريزيستونس ايكيفالونت لهاد لا ريزيستونس هادي وهادي. اذا كنشوفوا هنايا بان هاد لي دو ريزيستونس R2 et R3 sont branchés en parallèle ou là en dérivation. إذا هنايا في الحقيقة خصنا نكتبوا les conducteurs de résistance R2 et le conducteur de résistance R3 sont branchés en parallèle. يعني هنايا غير باش كنختصروا صافي. إذا إلا كانوا en parallèle, alors la résistance équivalente, alors R équivalente, شنو كتحقق لنا la relation 1 sur R équivalente ديال R2 et R3 est égal 1 sur divisé par R2 plus 1 divisé par R3. إذا باش نحسبوا هذه قلنا بأن R équivalente est égal R2 fois R3 divisé par R2 plus R3. وكنعوض بلي فالور. إذا عندي R2 c'est 200 ohms fois R3 c'est 50 ohms divisé par 200 plus 50. Donc, les radius تعطيني 40 ohms. 2. Calculer la résistance équivalente à l'ensemble du circuit du pôle AB. يعني غادي نحسبوا هاد la résistance équivalente لهادو كاملين. في الأول حسبنا la résistance équivalente ل R2 و R3. يعني ولا عندي هاد المونتاج هذا. يعني بلاص ما نكتب R2 و R3 عوضتهم بهاد R équivalente اللي لا فالور ديالها هي 40 ohms. يعني بحال الا عندي R2 و R3 en parallèle بحال الا درت هاد لو كوندكتور اللي غتكون عنده لا ريزيستونس 40 ohms. داز السؤال الثاني انني نحسب لا ريزيستونس ايكيفالونت ديال السيركوي كامله. يعني هاد R1 R2 R3 R4 نعوضهم بواحد لا ريزيستونس ايكيفالونت اللي سميناها RAB. يعني هاد لو مونتاج كامل غادي يولي غادي نختزلوه. يعني لو مونتاج ايكيفالون هو هذا. وبالتالي باش نحسبوا هاد R AB غادي نسميها AB يعني R ايكيفالونت لهاد لي ريزيستونس كاملين. اذا عندي R1. دابا ولا عندي هاد لو مونتاج هذا من بعد التمرين من بعد سؤال واحد عندي ولا عندي هاد لو مونتاج. اذا باش نحسب هاد R ايكيفالونت لهادو بثلاثه. إذا عندي R1 R équivalente R4 en série. يعني هادو كاملين راهم en série. وبالتالي RAB اللي هي R équivalente ليهم بثلاثة c'est R1 plus R équivalent ل R2 R3 plus R4. إذا كنعوض بلي فالور. عندي R1 c'est 110 ohms plus R équivalente c'est 40 ohms plus R4 c'est 90 ohms اللي غادي تعطيني c'est 240 ohms. يعني ولا عندي هاد لو مونتاج كامل هذا هو لو مونتاج ايكيفالون لهذا وهذا لو مونتاج ايكيفالون. يعني في التالي ولا عندي هاد لو مونتاج هذا اللي فين كاينه UAB. يعني هادو هما لي دو بوين A et B. عندي هنايا UAB وهاد هاد لو كورون هاد I1 هو هذا. يعني هو اللي غادي يكون دايز في هاد R ايكيفالون ديال لي ريزيستونس كاملين. عاوتاني هنايا الا بغينا نعوضو UAB يعني الا بغينا نمثلوها هنا هي هادي. يعني اونتر البوين A et B. مي هنايا في هاد الريزيستونس R1
دايز اي ان، وهو نفسه اللي دايز في هاد الريزيستونس ايكيفالونت، وهو نفسه اللي دايز في هاد الريزيستونس ار 4. اذا هنايا سي اي ان. 3. Déterminer l'intensité I1 du courant dans la résistance R1. إذا طلبوا منا أننا نحسبوا I1. إذا إلا جيت لهاد لو مونتاج اللي عندي في الأول ما يمكنليش نحسب هاد I1، لأن باش نحسب I1 أنا عندي إما كنطبق لا لوا دوم ولا لا لوا دي نو. إذا إلا طبقت لا لوا دي نو في هاد البوان سي راه عندي I1 تيغال I2 بلس I3، ولكن أنا ما عنديش هاد I2 ما عنديش I3، إذا ما يمكنليش نلقى I1. إلا جيت نطبق لا لوا دوم في هاد لا برونش ا سي، اذا ما عنديش انا هاد لا طونسيون هاد يو ا سي، وبالتالي هاد لو مونتاج ما يمكنليش نستعملو باش نحسب هاد اي ان. غادي نجي لو مونتاج الثاني. اذا في هاد لو مونتاج هاد اي ان هي اللي دايزه في هاد لي 3 ريزيستونس، ولكن باش نحسبها انا ما عنديش لا طونسيون هاد لا طونسيون يو ا سي، ما عنديش لا طونسيون يو سي دي، وما عنديش لا طونسيون يو دي بي، يعني باش نطبق لا لوا دوم. اما لا لوا دي نو راه ما عنديش هنايا دي نو، وبالتالي حتى هاد لو مونتاج ما يمكنليش نحسب به اي ان. غادي نجي لهاد المونتاج الاخر، يعني هاد المونتاج ايكيفالون اللي عندي فيه ار ا بي، يعني اللي كتعوض لي هاد لي ريزيستونس كاملين. عندي هاد اي ان هي اللي دايزه في هاد لا ريزيستونس، يعني في هاد الكوندكتور اوميك دو ريزيستونس ار ا بي اللي حسبت هنايا، وعندي يو ا بي، وبالتالي في هاد لو مونتاج ممكن نحسب هاد اي ان اننا نطبقوا لا لوا دوم. اذا غادي نديرو دابخي لا لوا دوم. شنو عندي يو ا بي ايتيغال اي ان فوا ار ا بي. الوغ ار ا بي هي اللي حسبتها هنايا، وبالتالي ممكن نجبد اي ان ايتيغال يو ا بي ديفيزي بار ار ا بي. يو ا بي سي 12 فولت divisé par 240 ohms. إذا هنايا راه خص هادي تكون بالفولت هادي بالأوم. إذا اي ان est égal 0,05 أمبير. اللي لا بغيت نكتبها بالميلي أمبير سي 50، يعني نضربها في 1000 سي 50 ميلي أمبير. إذا هنايا غير باش نتذكروا لونيتي ديال الميلي أمبير، لأن كتستعمل بزاف هاد في لانتونسيتي د كورون، لأن لي زانتونسيتي د كورون كيكونوا عندنا صغار، بالتالي غادي تلقاوهم الاكثريه بالميلي امبير. 4. كالكولي لي طونسيون يو سي دي يو ا سي يو دي بي. اذا غادي نمثلوهم في هذا لي مونتاج باش يبان لنا شكون هو المونتاج اللي غادي نستعملو. اذا يو سي دي هو هذا، اذا اونتر لي دو بوين سي دي. يو ا سي اذا هو هذا اونتر لي بورن ديال لا ريزيستونس ار 1 يو ا سي. اي يو دي بي هو هذا entre les bornes de résistance R4. إذا هذا هو UDP. إذا غادي نبداو نحسبو UCD. UCD هو هذا. إذا إلا بغيت نحسبو في هذا المونتاج غادي نطبق لا لوا دوم. إذا إلا طبقت لا لوا دوم ما عنديش أنا I2، وبالتالي هذا المونتاج ما يمكنليش أنني نحسب منه UCD. غادي نجيو لهنايا. إذا UCD هو هذا. إذا في هذا المونتاج إلا بغيت نطبق لا لوا دوم اونتر سي اي دي، اذا عندي هاد لا طونسيون اي 1 هو اللي دايز هنا، ولكن هنا عندي ماشي ار 2 ولكن ار ايكيفالونت لار 2 ار 3. اذا ممكن نجبد يو سي دي من هاد لو مونتاج هذا. اذا غادي نكتبو يو سي دي دائما دابخي لا لوا دوم. يو سي دي est égal ار ايكيفالونت هي هادي الاولى فوا اي 1. Alors, R équivalente, c'est 40 ohms, fois I1, c'est 0,05 ohms, واللي غادي نلقاوه 2 فولت. من بعد غادي نحسبو UAC. إذا UAC هو هذا. إذا إلا بغيت نحسبو في هذا لو مونتاج هذا خاصني I1 وخاصني R1. إذا هادو بجوج عندي، وبالتالي نستعمل هذا لو مونتاج. إذا UAC est égal R1 fois I1. Alors R1 عندي هي 110 ohms fois 0,05 اللي تعطيني 5,5. هنا 5,5 فولت.
بالنسبه لليو دي بي، اذا يو دي بي عندي خصني هاد لو كورون اللي دايز في ار 4. اذا بطبيعه الحال هاد لو كورون اللي دايز في ار 4 هو اي 1، لان فاش كيوصل هاد لو نو سي راه غادي يتفرق لاي 2 و اي 3، مي فاش غادي يوصل هاد لي دو كورون عاوتاني لو نو دي غادي يعاودوا يتجمعوا وغادي يعطينا هنايا سي اي 1. اذا راه باينه هنايا في هاد لو مونتاج، وبالتالي يو دي بي شنو كيساوي؟ سي ار 4 فوا اي 1. الوغ ار 4 راه عندي لا فالور ديالها سي 90 اوم فوا 0.05 est égal 4.5 فولت. اذا لقيت هاد لي ريزيستونس بهاد لي طونسيون بثلاثه بيهم. الا بغيت نتاكد من هاد لي فالور واش عندي صحاح، بطبيعه الحال غادي نجي لهنا هاد لا طونسيون يو ا بي، اذا ولا هنايا باش تبان لكم مزيان هاد لا طونسيون يو ا بي راه خصو يساوي هاد لا طونسيون يو ا سي. اذا هاد لا طونسيون يو ا سي و لا طونسيون يو بي دي دي بي. اذا هاد علاش؟ لان هاد لا طونسيون اونتر ا اي بي راه عندي هنايا واحد لو مونتاج اون سيري، هاد لي ديبول كاملين هاد لي ريزيستونس سون مونتي اون سيري، وبالتالي هاد لا طونسيون هذا اونتر ا اي بي يعني اونتر لي بورن ديال هاد لي ريزيستونس كاملين راه كيساوي لا سوم ديال لا طونسيون اونتر لي بورن دو شاك ريزيستونس. وبالتالي الا جمعت هاد لي فالور ثلاثه ديال هاد لي طونسيون خاصهم يعطيوني يو ا بي. اذا غادي نشوف هنايا هاد لي فالور عندي 5.5 بلس 4.5 سي 10 فوا 2 سي 12، وبالتالي وعندي هاد يو ا بي سي 12، وبالتالي راه عندي هاد لي فالور صحاح. 5 déterminer les intensités I2 et I3 dans les résistances R2 et R3. يعني طلبوا منا اننا نحسبوا I2 و I3. اذا بطبيعه الحال ما يمكنليش دابا نستعمل هاد لي مونتاج ايكيفالون. علاش؟ لان هنايا فاش عوضت هاد R2 R3 ب R ايكيفالونت راه وليت كنخدم غير ب I1، لان هنايا غيدوز فيهم I1 وهنايا حتى هنا عندي I1. بالتالي باش نحسب هاد I2 I3 غادي ننسى عليا هاد لي مونتاج وغادي نخدم بهاد المونتاج الاول. اذا هاد I2 باش نحددها عندي هاد يو سي دي عندي R2، وبالتالي غادي نطبق لا لوا دوم وغادي نجبد I2. اذا عندي يو سي دي est égal R2. اذا باش نجبد I2 دابا غادي نخدم ب R2 ماشي ب R équivalente فوا I2. اذا I2 est égal UCD divisé par R2 اللي هي 2 divisé par 200. إذا I2 est égal 0.01 أمبير. دابا غادي نحسبوا I3. إذا I3 كاينين جوج طرق باش نحسبوهم، إما نطبق لا لوا دي نو في هاد البوان سي عندي I1 وعندي I2 الوغ نحسب I3، ولا نطبق لا لوا دوم اونتر هاد لي بورن دو R3. اذا عندي هاد لا طونسيون لان هاد لا طونسيون يو سي دي راه هو اللي كاين اونتر لي بورن ديال R2 اونتر لي بورن دو R3. اذا حتى هنايا راه عندي لا طونسيون يو سي دي. علاش؟ لان هنايا راه ما عندي حتى ديبول، ما عندي حتى ريزيستونس اذا في هاد الكوندكتور، وبالتالي هاد السي راه هي هنايا، يعني البوتونسيال ديال هاد النقطه هادي هو ديال هادي، البوتونسيال ديال هادي هي هادي، وبالتالي هاد لا طونسيون هذا هو هذا. ولكن الا كانت عندي هنا شي ريزيستونس ما يمكنليش نقول بان هاد لا طونسيون هذا هو هذا. بحال هنايا عندي هاد ار 1، وبالتالي ما يمكنليش انا نقول بان يو ا بي راه كتساوي ار سي دي. اذا خص ما يكون والو في هاد لو فيل كوندكتور. اذا قلنا غادي نطبق اما لوا دي نو ولا لوا دوم. اذا نبدا بلوا دوم. ان يو سي دي est égal R3 fois I3. ونجبد I3 est égal UCD divisé par R3. UCD c'est 2 divisé par 50 c'est 0.04 أمبير. ولا نطبق لا لوا دي نو في البوان سي وغادي نلقى I1
كتساوي اي 2 بلس اي 3 وغادي نلقى اي 3. ولا دابا هنايا فاش لقيتها بهاد لا لوا ديال لا لوا دون، ممكن دابا نتاكد واش عندي هاد لا فالور صحيحه. يعني غادي نجي للبوين سي وخصني نلقى بان اي 1 اتغال اي 2 بلس اي 3. داني الا جمعت اي 2 هي هذه اللي لقيتها انا 0.01 و اي 3 سي 0.04 غادي تعطيني 0.05 امبير هي اللي لقيت في الاول، وبالتالي كنتاكد بان هاد لي فالور عندي صحاح. نعاودوا هاد التمرين راه مهم بزاف، وزيدوا خدموا دي زيكزارسيس، راه كاين بزاف ديال لي زيكزارسيس بحال هاد النوع. دابا راه ما غاديش تلقاو فيهم شي صعوبه ان تلقاو الحل ديالهم.